السلام عليكم أزول في اللاول، مرحبا بكم في قناتي قناة الطبخ والتجميل مع نصيرة. نتمنى تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة إن شاء الله. إذا فيديو تاع نهار اليوم راح نعطيكم مسكات طبيعية تعمل على إزالة الكلف، النمش، البقع السوداء، كذلك تقاوم التجاعيد وتبيض البشرة باستعمال هذا المكون اللي هو زبادي البحر أو ما يسمى أيضا بلسان البحر، يعني تختلف التسمية من منطقة لمنطقة ومن بلد لبلد. إذا قولوا لنا في التعليقات انتم كيف تسموا في المنطقة تاعكم ولا في البلد اللي تسكنوا فيه. إذا هذا زبادي البحر عبارة عن طباشير لونه أبيض، يباع عند العشاب أو العطار. إذا لقيته باللون الأصفر هذاك النوعية لم يحتفظ بها جيدا، إذا غير ما تشريش هذاك اللون الأصفر لأنه لم يحتفظ جيدا. إذا نروحوا للوصفة تاعنا لنهار اليوم. إذا الوصفة الأولى عبارة عن وصفة لإزالة الكلف، النمش، البقع السوداء، وكذلك تقاوم التجاعيد. إذا أول شيء ناخذ قارورة زجاجية معقمة محكمة الإغلاق، نحط فيها كمية من زيت اللوز المر. إذا أكرر زيت اللوز المر، إذا ضروري جدا يكون زيت اللوز المر باش تنجح لكم هذه الوصفة. نضيف أيضا كمية من زبادي البحر المطحون. إذا أنا طحنت كمية في المهراز راح نصفيه ولا نغربلوه باش نحي هذيك التكتلات المتبقية. إذا هاوليك بعد ما حطيت زيت اللوز المر مع زبادي البحر المطحون، إذا راح نغلق القارورة ونرجوها جيدا لمدة 10 دقائق. إذا نرج المكونات جيدا، ثم نأخذ هذه القارورة ونحطوها في مكان مقابل للشمس لمدة أسبوع كامل مع تحريكها لمدة 10 دقائق يوميا. إذا بعد مرور 10 أيام راح نأخذ هذا الخليط وراح ندهن به البشرة يوميا قبل النوم، ونتركها من الصباح ونتركها حتى الصباح، ثم يغسل الوجه بمنقوع زهرة البابونج لا كاموميل. إذا دومي على هذه الوصفة وسوف تتخلصين من الكلف والنمش وتحصلين أيضا على وجه صافي وأبيض. إذا صدقوني هذه الوصفة رائعة جدا وناجحة 100%. كاين بزاف اللي جربوها وأعطتهم نتيجة رائعة جدا. إذا نروح الآن للوصفة الثانية اللي هي عبارة عن وصفة لتبييض البشرة وأيضا مقاومة التجاعيد. إذا هنا عندي حوالي 2 إلى 3 مغارف كبار تاع حليب، نضيف مطحون تاع زبادي البحر. إذا راح نغربلوه بنفس الطريقة أيضا. إذا نرج جيدا الحليب مع مطحون زبادي البحر. إذا نخلطوه جيدا بالمغرف ولا بملعقة صغيرة. ثم نأخذ قطنة ونغمسها في هذا الخليط وندهن كامل به الوجه تاعنا مع الابتعاد عن منطقة العينين. إذا تترك هذه الوصفة على الوجه لمدة نصف ساعة، ثم يغسل بالماء الدافئ ثم الماء البارد. إذا راح نشلوه بالماء الدافئ ثم بالماء البارد.
إذا فوالا أخواتي المشاهدين، تنال إعجابكم هذه الوصفات وتنال إعجابكم أيضا، وتجربوهم وتعطونا آراءكم في التعليقات. إذا ما عليكم سوى الاشتراك في قناتي واقتراع الجرس لكي يصلكم كل جديد، وبارطاجيو الماكسيموم باش يستفادوا الآخرين. وإذا أعجبكم الفيديو ما تنسوش تحطوا لي جيم. إذا ونشكركم على المتابعة وإلى اللقاء.